الشيء اللي ما نعرفوهوش. أذيني ثانميرت ياك مزدغ تلمسان إذا غادي يموكر لكن وات الحال ميد نوسا غير تلمسان نفاد الدقس نتمزكينين نفاد باللي ثابورت نتمازغا اتصل بخير. في الليل الدراري يلعبوا الايراد، ايراد ديال اللبؤه والاسد، يديكيسيو ويدخلوا في الغار يلبسوا بلا ما يعرف حتى واحد شكون هما، يلبسوا ويزينوا والانطلاقه من سيدي احمد، سيدي احمد ينطلقوا هايلي وهلاله بالاهازيج ويحلوا البيبان، يمدوا لهم اللي تعطيهم السفنج، اللي تعطيهم المبسس، اللي تعطيهم التريد، اللي تعطيهم الاخر، ويعمروا في شكاره ومن بعد يجمعوا يشوفوا اللي ما منيرش المساك يعطيوا له. العادات التقاليد متمثل في اللباس باللباس التقليدي، في الشدة التلمسانيه، في البدلة القبائليه.